قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم وغني بيسافر بس بيرجع بعد 10 سنين وبيتقابل مع حبه القديم وبيحاول يبين ده ليها ويحبوا بعض من تاني. فيا ترى يقدر يعمل ده ولا لا؟ ده اللي انا اعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع ونغجو اللي بتكون عند جون وبيتعب قدامها وبيكون عايزها في انها تقبله من تاني وده بيصدمها. بس انا بيقرر يحضنها اصلا وبيعرفها في انه كان مريض وما كانش قادر يكتب اي حاجه وبيعرفها في ان مشاعره ليها كانت حقيقيه على طول. بس ان هي بترفضه وبتكون هتمشي بيوقفها وبيزعق فيها علشان هو كان تعبان بسببها وعايزها تسامحه. فبتعرفه في ان طول 3 سنين فضلت تلوم نفسها وما كانتش عارفه اللي عمل كده معاها. وبعد ما عرفت سبب رحيله بقت متضايقه علشان هو كان هيسيبها ايا كان من غير ما يقول اي حاجه. اما عن المسامحه فهي مش هتقدر تعمل ده عشان ده كله حصل بسببه وانها حاليا بقى بتحب شخص تاني وهتفضل معاه وبتمشي وبتخليه يبكي اكتر. فبنروح ليونغ اللي ام تسون قررت انها تفضل ولما ترجع لامريكا مش هترجع لوحدها وعلشان كده بيقول انه يعمل اي حاجه مش متوقعه وبيمشي وبيفضل بايك يقول عن التغيير اللي حصل له وبيصدم سيون. فبيكون ماشي وهو متعصب علشان امه كانت متحكمه فيه على طول. فان هونغ بتروح عشان تنسحب من المشروع من غير اي سبب ولان جون عمل لها اي حاجه وعلشان كده باي بتوافق على انسحابها وبتديها الفيلم خاص بيها واللي كانت اتوظفت علشانه اصلا. وبتفتكر اول مره قدمته وكانت مبسوطه بس بترميه. فبتروح وهي حزينه وبتشوف طلاب الجامعه انهم محظوظين علشان بيعملوا اللي عايزينه اصلا وشايفين في انها غريبه وبتتعامل بشكل مرعب وبتروح تقرب منهم وعلشان كده بيخافوا وبيجروا على طول. وفجاه يونغ بيجي لها وبينادي عليها وهي حزينه ومش عايزاه يجي وهي لا تروح لجاري وبتجري تروح تحضنه اصلا وشايفه في انه متاخر وبتقوم تعمل كل اللي هي عايزاه النهارده وبتروح تركب اللعبه دي وبيكونوا بيتعاملوا زي الاطفال حرفيا وبيجري قبل الملك ما يشوفهم وبيروح يحاربوا سوا وبتخليه يعمل حاجات اول مره يعملها وبيكون مش عارف يلعبها اصلا عشان ده غريب عليه. فبتخلص وبتروح تغني بالاغاني وصوتها الوحش ده اللي بيكون مش قادر يستحمله وبيوقفها على طول وعلشان كده بيقرر ان هو اللي يغني شويه وبيروح يعمل ده وهي بتسمعه وبيفرحوا من الاغنيه سوا اصلا اللي بتعبر عن حالهم ومبسوطه بصوته الكويس ده. فبيخلصوا وبيمشوا بعد ما بقوا كويسين وبيعرفوا انه ساب وظيفته وعلشان كده بتزعل وانه ازاي يعمل كده فجاه وما عادش يرجع لامريكا وعلشان كده بيهون عليها وبيعرفها انها تثق فيه وبلاش تقلق عليه وده اللي بتوافقه اصلا. فبتروح تتكلم مع جي وتتكلم معاها على سون اللي لسه كلامه زي الدبش معاها ومش عارفه تعمل ايه عشان هي ما كانتش مهتمه بالرجاله من زمان وبتقول انها مش هترتبط تاني وتركز على حياتها بس وونغ عايزاها تحاول تاني اصلا. وفجاه كان بيرن عليها وعشان كده بتقفل وبتكون شايفه ان الحب خدعه وبتقرر تروح تجري شويه ومش عارفه تبطل تفكير في سون خالص. فبنروح لهونغ اللي بتروح تتخلص من كتابتها وكتابها اللي من زمان دي عشان ناويه تعيش حاجه كويسه من تاني. وتاني يوم يونغ بيشوف انها اتخلصت من ده وبدات تكون كويسه وبيروح يجري الصبح وونغ بتفوق ومش بتلاقي الكتب اصلا. فبيوصل وبيقرر يمشي معاها بس فجاه دوسيون بتيجي وبيستغرب منها ومن هنا بتتقابل مع هونغ وهو ماسك ايدها وبتعرفها بنفسها وبتقول وبتشكرها على انها عرفت يونغ على كوريا واللي بيقول في انها حبيبته وعلشان كده بتقرر تخليها تمشي علشان تتكلم مع ابنها شويه وبتخليها تمشي على طول. فبتروح تدخل لبيته وبيراسل بايك عشان يلحقه ومن هنا بتكون شايفه في انه تراجع بسبب هونغ وبتكون هتتخانق معاه بس بايك بيجي وبتكون شايف ان البيت مختلف واللي بيكون بتاعها اصلا وبيكون غيره عشان بيفكرها بزوجها وعلشان كده بتقرر انها تعيش معاهم في كوريا. فبنروح لباي اللي بتكون مجتمع مع هونغ وبتلاقي في انه بايك بيراسلها وسرحانه خالص وبتكون مش قابله اقتراحاتها وبيخططوا من المنتج اللي هيعمل الروايه الخاصه بيهم ولسه مش طايقاها بسبب اللي حصل ده. فبيعدي الوقت وبتمشي وهي قلقانه خصوصا من وجود دوسيون ام يونغ في المكان وفجاه بيمسكها وهي طالعه ومش عارف يروح وبيقرر يطلع معاها وبيروح يحضنها وده علشان هي وحشته جدا ومش عارفه امها هتفضل امتى لهنا وبتفكر في ان امه مش بتحبها وشايفه في ان شبهها اصلا وبيضحكوا سوا وبتقول انها ساحره وقدرت تخليه يحبها على طول وان هي اللي هتكون مسؤوله منه بس ازاي هو عاطل حاليا وبيقرر يقضي معاها الوقت وبيحضنوا بعض هما الاثنين. فبيعدي الوقت مع سنغبيل ومشغول في المطعم بس يونغ بيجي وبيمشيه على طول عشان عنده اشخاص كتيره وبيسالوا يونغ عن الطعام كويس وبياخد طلبات وبيقرر يشتغل معاه بالفعل وبيكون بيعمل ده وسنغبيل شايف انه عبيط وبيكسر الصحون طبعا. فبيروح عشان يحاسبهم وبيكونوا شايفين في انه وسيم واستمتعوا بالطعام وهونغ بتراسله بيكون كويس جدا وبيقرر انه ما يساعدوش عشان بيعمل مشاكل على طول. فبنروح لسيون اللي بتكون جاده في العمل جدا وبتيجي على العمال وبتيجي عشان تنتقم منهم عشان مش قادره تعمل ده على يونغ وبتكون شايفه في ان السبب في ده هو هونغ اصلا واللي بتكون بتراسل معاه وعند بيل وبتروح تعرفه الست دي في انها مرتبطه بيونغ الشاطر في الرياضه وبتعرفه انها ما كانتش مصدقه اصلا وبيفضل يتراسل معاها فرحان وسنغبيل شايف التغيير اللي حصل. فبايك بيكون عاوز يتواصل مع يونغ اللي مش بيرد عليه ولما بيشوف باي بيحاول تقرب منها وهي بتفضل رافضاه علشان كل التصرفات دي تصرفات شباب
وعلشان كده بيروح يقرب عليها ومش عارف هي بتعمل ايه، وبيكون عاوز يبوسها وهي تعمل ده بس بيكون بيعدل ملابسها وبتتضايق عليها وبتمشي على طول. فونغ بتكون روحت وبتتكلم مع يونغ عن اللي حصل، وفجأة بتلاقي جون عندها وبيقطع كل جواباتها وبيطيرها وبتتضايق طبعا ومش عارفه هو ليه هنا اصلا، ومش عايز يحتفظ بكل جواباتها دي وعاوزاها يرميها في الزباله وخلاص، وبيفضل يطيرها وبتكلموا على الانفصال لغايه ما بتخبط في سيون اصلا، واللي بتشوف ده بتسمع كلامهم، وجون اللي بيكون مش بيؤمن بالحب وهي اللي حبت من جديد وهو مع الوقت هيحب من تاني، وبيقرر انه يسيبها وبيمشي وهي مش عايزه ده خالص، وبيكون ماشي ومبسوط باللي عمله، وسيون بتفضل شايفه ده وبتيجي تجمع كل الجوابات. سيون بتيجي وبتشوفها اصلا وهي بتحبسها في الاطفال، وبتقرر تشوف الناحيه العاطفيه معقده، فهنا بيكونوا متجمعين ومستني هونغ وهي حزينه اصلا، فبيروح يرن عليها تبعت له انها تيجي قريب، فبيسمع انهم بيتكلموا على اللي حصل بين هونغ ويونغ والاحداث اللي حصلت وبيرتبكوا لما بيسمعهم، وبيقرر يروح لهونغ اللي بتكون مع سيون اصلا وبتتكلم معاه ومش عايزه ان يونغ يعرف ده ومش عايزاه تورط في مشاكلها، خصوصا انها عايزه ان يونغ يكون كويس جدا، وجت هنا عشان تاخده عشان المكان ده مش مناسب ليه، وبتصدمها وبتكون شايفه في ان قرار هو قراره ومش عاوزاه تقرب منه وتسيبه يمشي، فبتعرفها في انها اللي مش ماسكاه وبتقول عليه ان هو اللي كان ماسك فيها، وبتقول كل الاحداث اللي حصلت واستسلمت ليه في الاخر بعد ما وقع في حبها، وبتشككها فيه في انه بيغير اللي معاه على طول عشان بيزهق ومش عايزاه تتاذى، ولما بتيجي تمشي بتخليها تفكر في انه يبقى يخسر ايه هو معاها، وعلشان كده بتعرفها في انها عارفه ان يونغ بيفكر ازاي وبيمشي، وهنا بيوصل وبيلاقي في ان رساله مرميه لجون، وبيطلع بتعرفها عن اصحابه من امريكا، وبتوجه بكلام امه ليها وبيودى انه مش هيمشي عشانها وعايزه تثق فيه، وهي لسه مش عارفه تعمل ده وخايفه يحصل لها زي ما حصل لها قبل كده وانه يمشي على طول وبتبكي وبتمشي، فبيعدي اليوم ويونغ بيكون مش طايق امه اصلا، في حين ان يونغ بتشوف روبوت طلاب زي ما كانت بتعمل، وقابلت يونغ اصلا وكل اللي حصل بينهم في الاوقات المختلفه، وانه بيخاف عليها ومش زي جون، وبتحزن وبتروح وهي مع ياجي عشان تخفف عنها، فسانغبيل بيروح ليونغ وبيعجب بالبيت ده وقرر ياخد اجازه من المطعم، في حين ان ياجي بتضحك على اللي قالته وبتعرف انها لبخت في الكلام قدامه وبتخليها تاكل، وكمان سانغبيل بيعرفها عن هونغ وعن اللي بيعمله وبيحاول يصلح كل حاجه، وبيوري له انهم كانوا مع بعض على طول وبيخرجوا سوا في كل مكان، وبيشوف هونغ وبيل بيعرفوا ان عدة هونغ انها بتكون مستنيه ناس بس بيختفوا، وبيفتكر كل كلامها معاه وبتكون بتكره الوداع ودي نقطه ضعفها، فسون بيشوف كيم ماشيه ولما بتكون تتاذى بيروح يحميها والكره بتيجي فيها وبيتصاب، فبتروح تهتم بيه وبيعمل نفسه نايم، ولما بتيجي تطمن عليه بيمسك ايدها وبيتاثروا، وعلشان كده بيعرفها في انه بيحبها وبيكون مرتبك وده بيفرحها جدا اصلا، وهي كمان بتعترف بحبه وبيبوسوا بعض، فسيون بتشوف بيلي وبيرحب بيها وبيمشي وبيعرفه بنفسه وهو سكران وبيمشي، فبتطلع لهونغ بس بتشوفه وبيعرف من امه انها ما حبتش ولا اشتقت لينا خالص، بس ده على عكسه عشان هو بيحب المكان، وكانت هونغ وحشه جدا وبتاثر وبيمشي، فهونغ بتمشي اول ما العمل بيخلص وبتجري، ولما بتكون تتاذى يونغ بيحميها على طول وبيركزوا ببعض هما الاثنين، والحاف انها من زمان كانت عايزه تشتغل بشكل كويس، وبيل بيجيب سيره يونغ نروح لامريكا من غير ما يقول، وده بيخلي هونغ تبكي كتير اصلا، والجزء بيخلص علينا مع انتظار الجزء الجاي والاخير. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.